تحياتي لكم. سنة جديدة، سنة 24، سنة يوجد فيها كتير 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 من الأحداث. إذا عرفت تستغلها رح تصير من أصحاب المال وتصير تفهم اللعبة. بدها تنكشف الأقنعة، تمام. الحروب، المشاكل بالعالم رح تبين على حقيقتها سنة 24. منبلش أول ما منبلش طبعا منبلش بأمريكا، وكلياتنا بنعرف إنه أمريكا أكبر دولة في العالم. شو أمريكا شو وضعها بالنسبة للعالم؟ أول شغلة بالنسبة لبايدن، بايدن رح ينخفض كتير جمهوره ومتابعينه ومحبينه، ورح تزداد العداوة له والمخططات ضده، ورح تنخفض كتير شعبيته بأمريكا، وعلى أثرها رح يتأثر الحزب الديمقراطي، تمام، بسنة 24. نريد نقول قصة لبايدن، تمام، إنه والأشخاص اللي هن مراهنين على بايدن عم يراهنوا عن نجاح بغير محله. ليش؟ لأنه كل مين عم يراهن عليه، تمام، رح يصيبه شيء من الفرح بالبداية والحزن بالنهاية، تمام. ولكن نقدر نقول إنه بايدن في عنده حظ، والحظ عم يساعده وليس الذكاء، وهذا اللي رح نشوفه بالسنين ونفهمه بايدن، نفهمه شو عصير بأمريكا. هلا في شغلة بدكم تعرفوها، في عندك ترامب، تمام، هذا ترامب ما له قاعد راكز أبدا. رح تيجي مساعدات طاقية أماني ناس رح تخليه شو يعمل؟ يقلب الطاولة. رح يفاجئنا ترامب، تمام، في مين رح يساعده ورح يقلب الطاولة. رح يكشف وراء لترامب ما بيحب يشوفها، ولكن هو الفارس هلا تبع أمريكا واخذ قوة مو طبيعية، ورح بهالسنة كتير رح نشوف منه شغلات ما كنا متوقعينها. بنيجي على أوروبا بشكل عام. أوروبا رح نبلش نحكي بالنسبة لأوروبا. أوروبا هلا في عندها رح تبلش توجه وجهة تاني، وهي شو؟ إنه رح تبلش تشدد على اللاجئين اللي بأوروبا يتضبضبوا. أيام العسل راحت، أوروبا ما عاد فيها أيام عسل، اللاجئين ما عاد عندهم أيام عسل بأوروبا، تمام. من يوم ورايح صار في قوانين مشددة للاجئين، كل اللاجئين مين ما كانوا شو ما كان جنسيتهم. الأمور الثانية العصابات اللي موجودة بأوروبا رح بلش انقبض عليها. رح تسمعوا كتير عصابات ما كانت معروفة تمسكت وفضايح مو طبيعية. ليش؟ رح يبلشوا يدقوا على العصابات بأوروبا كلها من دون استثناء. هلا في شغلة بشكل عام بأوروبا عندها سنة 24 سنة انخفاض بحالة المال، يعني حتلاقي بلشوا يشدوا الأحزمة، تمام، ورح يبلشوا شو؟ شد الأحزمة رح تطالع ضرائب جديدة وشغلات جديدة وغلاء بالأسعار، تمام. ولكن هذا كله سببه مشان شو؟ رح يبلشوا يعملوا أوروبا جديدة، رح يقنعوا الشعب ويقنعوا الناس إنه نحن بدنا نعمل نهضة جديدة، نحن لازم هلا نشد الأحزمة. وهذا رح يصير بين معارض، رح يكون لهم معارضين ومؤيدين. هلا نرجع لمين؟ لخبر كتير مهم رح يفيد الشرق الأوسط، وهو تقارب سعودي إيراني. السعودية والإيران رح يكسروا القواعد، ورح يبلشوا شو يعملوا؟ يقتربوا من بعض. ظاهر الأمر أمور مرتبطة فيها جزء من الاقتصاد، ولكن الباطن هو شو؟ مصالح مشتركة، تمام. هاي المصالح الشركة مرتبطة بحالة الأمن، وهذا رح يعمل للمنطقة استقرار.
ورح تبلشوا تمام يتفقوا مع بعض، حتى لو كان هذا بعيد عن الإرادة الأمريكية أو إرادة الخارجية. رح يكون في بيناتهم اتفاق غريب سنة 24 يعمل استقرار كتير حلو بالمنطقة. ردنا نيجي لشغلة كتير مهمة، من قابل رح نتفاجأ انه شركة آمكو السعودية اسهمها رح تطلع كتير، بيشتغل بالاسهم يراهن على شركة آمكو. عندك الشركة رح تفاجئ العالم بشغلات ورح تندعم كتير كتير بطريقة رهيبة، واللي رح يحط فيها ويشتري الاسهم رح يكسب كتير سنة 24. سنة 24 سنة العز لآرمكو، رح تطلع أكثر طلعة بحياتها طلعتها، وهذا من مصلحة اللي بيعرف بالأسهم ويعرف آمكو كتير الشركة 24 إلى عز. نعرف كمان مواضيع إذا جينا ورحنا للصوب الجهة الثانية في العالم ورحنا لعند روسيا. روسيا رح تفاجئنا بشغلة، شو هي؟ بسنة 24 رح تبلش تخفف وتيرة الحرب وتميل للصلح مع العالم الغربي، وتميل للصلح مع شو؟ تهدئة الأمور. رح تبلش تهدئة الأمور، هي وأوكرانيا رح يبلشوا يهدوا من الوتيرة تبعون، لدرجة إنه نسمع على شو؟ إنه بلشت الأزمة بين روسيا وأوكرانيا تنتهى. سنة 24 الكل تعب والكل صار بده يستريح، أو أقل شيء ياخذوا استراحة محارب أو يحاولوا ينهوا المشكلة. ففي راحة كتير وانخفاض بوتيرة العداوة ما بين روسيا والغرب وبروسيا وأوكرانيا. بنرجع رح نلاقي في موضوع تاني، قوة العلاقات بين روسيا والصين كل رح تقوى أكتر وأكتر، لدرجة إن حتفاجئنا الصين وروسيا بشغلات اقتصادية وتعاون اقتصادي ما كان حدا متوقعه. ولكن رح نلاقي بالجهة المقابل الهند تلاقيها عم تاخد دور كتير كبير بالعالم، ورح شركات كتير تنتقل من الصين للهند. رح نلاقي في لاعب كتير قوي نازل بقوة رح يفاجئ الكل، وهو الهند. الهند رح تصير من الدول العظمى اللي نحسب لها حساب. بسنة 24 رح تقول لهم وقفوا لكل دول العالم، أنا هون، أنا مو فقط الصين هي لاعب رئيسي، أنا بإمكاني حتى إني أتغلب على الصين. طبعا ما رح تتغلب على الصين، ولكن رح شو؟ رح توقف وقفة مو طبيعية اقتصاديا وسياسيا. حتى في مواقف سياسية بالعالم رح تقدمها الهند غير عادتها، واقتصادها رح يرتفع كتير ارتفاع قوي. واللي بيراهن على الشركات الهندية أو بيفوت بالبورصة الهندية رح يربح بلاوي. ليش؟ لأنه هلأ اللي بيحط بالبورصة الهندية وبالشركات اللي عم تستثمر بالهند في فلوس كتير. ليش؟ لأنه أول طلعت مثل وقت طلعت الصين ومثل وقت طلعت اليابان، هلأ عندك الهند طلعة كتير قوية. تمام، عرفنا هدول بالنسبة لهم. بعدين بدنا نروح لوين؟ نتوجه لألمانيا. ألمانيا تقدر تقول إنه ألمانيا بلشت تعيد حساباتها بكل شيء. فهلأ في عندها توجهات بالاقتصاد، ورح تدخل الذكاء الصناعي. الذكاء الصناعي رح يبلش يعبد لعبته. تمام، وفي كتير شغلات وورق مخباية عن شركات السيارات. رح يتفاجئونا شركات السيارات الألمانية التقنيات ما كان حدا بيعرفها. رح نتفاجأ بتكنولوجيا كتير حلوة، لدرجة انه رح نشوف ألمانيا في عندها نهضة اقتصادية جديدة ما عاد اسمها شما. ما بتقدر تقول بقى هون انه ختيرت او شو اسمه العجوز او كذا مثل ما بيقولوا. لا، بتقدر تقول هلا رح يكون عندها نهضة اقتصادية رهيبة وتكنولوجية رح تفاجئ فيها كل دول العالم. رح يكون تعمل نجاحات فظيعة بالذكاء الصناعي، ورح تبلش البنية التحتية تبع ألمانيا كلها تتغير من أول وجديد بطريقة ما كانت متوقعة. بنرجع لأم الدنيا مصر.
مصر في عندك مصر في شغلة مرتبطة بقناة السويس. في أخبار رح تطلع مشان الملاحة بقناة السويس بجوز ما تعجب المصريين، ولكن تمام بنفس الوقت مصر بغير قناة السويس رح تفتح مشاريع جديدة وخاصة مرتبطة بالطاقة البديلة ومرتبطة بمصانع وشركات جديدة رح تحيي الاقتصاد تبعها. ولكن أخبار بالعالم لسه مو مثبتة، ما رح تكون إشاعات. بالسنة 24 بتخص بقناة السويس والخوف على قناة السويس، هيدا الخوف وال24. ولكن بالأمور الثانية بأمور الاقتصاد في شغلات كتير حلوة ومشاريع كتير حلوة لمصر. الجزائر بالنسبة للجزائر رح تفاجئ العالم انه هي رح تغير من سياستها العادية وتتوجه للغرب وتتوجه خاصة لأوروبا. رح تتوجه لأوروبا ويصير تعاون اقتصادي، وهذا رح يفوت ملايين الدولارات على الجزائر. في عنا المغرب رح يفاجئ الأشخاص والعالم مشاريع كمان جديدة، ورح يصير بين الجزائر والمغرب رح يتباروا مين وين يتقرب من أوروبا أكثر بمشاريعهم وباقتصادهم، وخاصة بالشغلات اللي مرتبطة بالطاقة البديلة تمام وبالغاز. قطر رح تفاجئنا مثل العادة بأنه رح تكون تلعب دور قوي بالعالم، رح يضل لها دور أنه تفوت الوسيط ما بين الدول، وأي مشكلة في هالعالم رح تلاقيها، أي مشكلة خاصة بالشرق الأوسط رح نلاقيها طلعت، ورح نكتشف إنه هي رح تدخل وسيط ما بين روسيا وأمريكا. وهذا الشيء ما كان حدا متوقع. مو بس هي رح تدخل على الساحة مع كمان السعودية وقطر رح يلعبوا دور. أول مرة دول عربية رح يلعبوا دور عالمي بين دولتين عظمى، وطبعا هذا الشيء رح يكون بسنة 24 أول مرة. الإمارات مشاريع كتيرة تمام وشغلات رح تفاجئنا مثل عوايدها، وهذا الشيء مو بعيد عنا. ولكن نقدر نقول الشيء الجديد اللي حتفاجئنا فيه هي الإمارات، إنه رح تبلش تدخل الذكاء الصناعي والتكنولوجيا من برا تصير مصنعة وتصير تستقبل الشركات جواتها داخلها رح تعمل شيء. وخاصة شركة مثل فيسبوك رح تكون وين؟ رح تكون لها دور كبير بالإمارات ورح تفتح شغلات غريبة عجيبة، وعلى الأغلب رح تكون بدبي. رح ترتفع أسعار العقارات أكثر، وهدول تجار عقارات. السبب لأنه في أشخاص كتير رح يحاولوا من كل دول العالم الأغنياء يروحوا يقعدوا بدبي، وهون رح تضطر دبي إنه الأسعار يغلى فيها. وهذا وإذا بتغلى الأسعار تمام رح يصير رح يصير تتوسع أكثر. يعني رح تلاقي في مشاريع للتوسع، لا يطلبوا مشاريع للتوسع، وهذا سوق العقارات اللي حيقوى كتير بدبي. هلا إسرائيل وفلسطين، كلنا بنعرف المشاكل والصراع بإسرائيل وفلسطين، ولكن رح نتفاجأ إنه بسنة 24 رح يبلش تهدى الأمور بيناتهم، ورح يروح تفتح صفحة سلام بين إسرائيل وفلسطين تمام. الفلسطينيين والإسرائيليين تعبوا كتير، تعبوا من الحرب وتعبوا من الدمار. رح يبلشوا يدخل بيناتهم مين يصالح بيناتهم، وعلى الأغلب اللي رح تكون هي صلة الوصل هي قطر، لأنه قطر بتلعب دور كبير دائما بين المتخاصمين، وهي رح تلعبها ورح يكون لها شغلة رح تقدم، ورح تيجي مساعدات من كل العالم للإسرائيليين وللفلسطينيين
ورح يجي بنفس الوقت ضغط لأنهوا خلافاتكم. تعبتوا وتعبتوا العالم معاكم، انهوا خلافاتكم وبلشوا اتفقوا على شيء مشترك بيناتكم. ورح تبلش صفحة 24 شو هي؟ صفحة جديدة بين شو؟ بين الفلسطيني والإسرائيلي. بالنسبة للبورصة وبنزل للعملات الرقمية، حنبلش في العملات الرقمية. انهيار كبير للعملات الرقمية، وفي عملات رقمية رح تختفي، والأسباب إنه العملات الرقمية رح يطلع فضايح إلى كثيرة بالإجرام وبالإرهاب. رح تبلش كثير دول تضغط إنه العملات الرقمية إنه تختفى، وخاصة العملات الرقمية الضعيفة والمشبوهة واللي ناشئة. فرح تلاقي مشاكل كتير بالعملات الرقمية، ورح يبلشوا يظهروا لنا عملات جديدة على أساس هي أنظف، ولكن شكوك وأوهام ومشاكل العملات الرقمية تخلي الأسعار تلعب. البورصة من أهم البورصات اللي رح تاخد مجدة وطلوع هي البورصات اللي مرتبطة بالاقتصاد الهندي، وهي رح يكون سنة 24 كتير إلى قوة. تمام. وفي عندك بعض الأسهم اللي متوقع لها إنه تاخد قوة كتير، مثل سهم نيو للسيارات. هذا السهم سنة 24 رح يطلع طلعة مرتبة. تمام. رح يعاني من اضطرابات بآخر سنة 23، وبعدين رح يفاجئنا بطلوع كتير قوي، وهذا الطلوع رح يفاجئ الجميع. تمام. لدرجة انه في اشخاص رح تعمل منه ملايين من الدولارات. هلا اعطيناكم توقعات السنة، ونتمنى لكم كل سنة وانتم بخير وكونوا بخير.